السلام عليكم. اليوم اختاريت نتكلم لكم على هذا المنتوج اللي هو عسل الخل اللي من دي اكس ان اللي كيتعتبر حل مجموعه من المشاكل الصحيه اللي كنعانيو منها في حياتنا اليوميه، كمشكل الشخير اللي كتعاني منه اغلب السيدات مع الرجال ديالهم. هذا المشروب غني بالبوتاسيوم، فهو كيساعدنا على ازاله المخاض على مستوى الانف والقصبه الهوائيه. لكن قبل ما نتطرق لطريقه الاستعمال فما فيها بس الا عرفنا شنو هو المشكل اللي هو اننا كنستهلكوا الخبز ومشتقات الحليب بواحد الكميه غير معقوله. فلهذا الا بغينا هذا المشروب هذا يعطينا واحد النتيجه، نقللوا شويه من هذا استهلاك هذه المواد. وبلا ما نطول عليكم غادي ندوزو الطريقه كيفاش نستعملوا هذا المشروب هذا. كناخذوا معلقه كبيره من هذا عسل الخل وكنزيدوا عليها معلقه كبيره ديال الماء وكنخلطوهم بجوج وكنشربوهم ساعه قبل النوم. وان شاء الله خلال ايام غادي تلاحظ الفرق، بان الشخير بدا كينقص بواحد الشكل عجيب، وبان ديك الاحتقان على مستوى الانف والرئه حتى هو نقص. ونتمنى تجربوا هذا المنتوج هذا وتثقوا فيه. وإلا بغيتيوه مرحبا، انا غادي نكتب لكم رقم الواتساب في صندوق الوصف. وما تنساوش تشجعوني باللايك وتابوناو عندي، وما فيها باس الا درتيو له بارطاج وعمت الفائده ليصلكم كل